3 دايمنشن، دخلنا الستاتيك لود الديد لود واللايف لود، وعملنا دخلنا الديد لود واللايف لود وعملنا كومبانيشن مثلا، كان كومبانيشن بسيطه خالص، لو عاوز اعمل التيميت عاوز اعمل وركينج. وبعدها رحنا اتكلمنا على حاجه كنا اسمها الديافرام. الديافرام دي كانت وظيفتها ايه؟ ان هو يحدد لك السنتر اوف ماس بتاع ايه؟ بتاع البراند اللي عندك. تمام؟ السنتر اوف ماس اللي هي بنسميها مركز ثقه للكتل. يعني الكتله دي والكتله دي والكتله دي مركز الثقه بتاعتهم ايه؟ اللي هي النقطه اللي بنسميها سنتر اوف ماس. النقطه دي مهمه جدا لان البرنامج بعد كده هيأثر بحمل الزلزال فيه. تمام؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. لما يبقى في عندي يا جماعه زلزال هيأثر على المنشأ اللي عندي، او تعالوا الاول كده نفرق ما بين ثلاث حاجات. حاجه اسمها سنتر اوف ماس، وحاجه اسمها سنتر اوف ريجيديتي، وحاجه اسمها السنتر اوف شيب، السنتر بتاع الشكل نفسه. طب ايه الفرق ما بين الثلاث حاجات دول؟ ركز بقى. اولا لو عاوز اجيب حاجه اسمها سنتر اوف شيب، سنتر اوف شيب يعني انت لما تيجي ترسم اي شكل كده عاوز تجيب السي جي بتاع الجيومتر ده، تقول لي السي جي فين؟ في النص بالظبط. رسمت دايره، السي جي فين؟ يبقى النقطه دي انا بسميها ايه؟ هسميها السنتر اوف شيب، سي اس مثلا. رسمت مثلا مثلث بلاطه مثلثي كده، قلت لك السي جي بتاعك فين او سنتر؟ تقول لي طولت وطولتين، يبقى ده بنسميه ايه؟ رسمت شيء منحرف تقسمه بقى الى مستطيل والى مثلث يبقى ايه؟ يبقى اسمه يا جماعه السنتر اوف ايه؟ اوف شيب، اللي هو السي بتاع الشكل نفسه. امال السنتر اوف ماس بقى اللي هو ايه؟ اللي الديافرام حسب القصه اللي فاتت. قال لك السنتر اوف ماس ممكن تبقى البلاطه سيمتريك كده والسي جي في النص بالظبط، بس ممكن اقوم جاي على البلاطه ديت التلت الاولاني ده اقوم عامله مثلا اقول بلوك 1 واي، التلت اللي في النص ده اقوم عامله مثلا بلاطه سوليد سلاب سمكها مثلا 14 سم 12 سم، التلت الثالث ده اقوم عامله كله بلاطه فلات سمكها كبير. يبقى كده الاوزان ايه؟ مش منتظمه. الوزن اللي على الشمال ده اكبر شويه لان ده فلات سلاب، الوزن اللي على اليمين ده خفيف جدا لان ده هولو بلوك، الوزن اللي في النص لحد ما اكبر شويه منين؟ من هولو بلوك. يبقى اذا دلوقتي الاحمال اللي عندي مش منتظمه، يبقى اذا السنتر اوف ماس هنا بيترحل ناحيه ايه؟ الوزن الكبير. يعني هنا السنتر اوف ماس هتلاقيه مثلا موجود في منطقه زي دي كده. تجيب انت مركز ثقل الكتله دي ومركز ثقل الكتله دي ومركز ثقل الكتله دي، وتاخد العزوم حوالين الضلع ده، يبقى ديت في المسافه ديت زائد دي في المسافه دي زائد دي في المسافه ديت بتساوي ايه؟ المحصله بقى كلها اللي هي دي زائد دي زائد دي ايه؟ في المسافه اللي انت عاوزها، اللي هي مسافه السنتر اوف ايه؟ اللي هو انا مش محتاج احسبها لان البرنامج اساسا ايه؟ حسبها. دي بنسميها يا جماعه السنتر اوف ايه؟ اوف ماس. يبقى مش شرط السنتر اوف ماس تبقى في النص، لا دي بتعتمد على الكتل اللي موجوده على ايه؟ على السقف اللي عندي. كتل ناحيه الشمال اكتر هتلاقي متحركه ناحيه الشمال، كتل فوق اكتر هتلاقي متحركه ايه؟ طيب السنتر اوف شيب والسنتر اوف ماس عرفنا الفرق ما بينهم؟ قال لك السنتر اوف شيب انا بستفاد منها في ايه؟ قال لك حمل الرياح بيأثر في السنتر اوف شيب بتاع الشكل. يعني هو حمل الرياح اي نعم هو ديستريبيوتد ويونيفورم او هو ديستريبيوتد، بيأثر على ايه؟ على الوجه. بركزه بيبقى مركز فين؟ في السنتر اوف شيب اللي هو بتاع الشكل نفسه. طب حمل الزلزال لما بيجي يأثر قال لك بيأثر في السنتر اوف ماس مع اكسنتريس هنتكلم عنه دلوقتي 5%. يعني ايه؟ يعني حمل الرياح السنتر اوف شيب بحتاجه عشان اوصف حمل الرياح عليه، السنتر اوف ماس بحتاجه عشان اوصف عليه حمل ايه؟ الايرث كوك لود او حمل الزلزال. كله تمام؟ طيب النوع الثالث بقى ده مهم شويه، بنسميه السنتر اوف ريجيديتي. يعني ايه سنتر اوف ريجيديتي؟ ده بقى يختلف شويه، ده بقى محصلات السنتر بس بتاعت ايه بقى؟ مش بتاعت البلاطات ولا الاحمال الفيرتيكال، لا ده بتاعت العناصر الرئيسيه زي العمدان والشير وول والكور وتوزيعتهم على ايه؟ على الموديل اللي عندي. بمعنى بسيط خالص انا لما يبقى عندي منشأ بالشكل ده كده، المنشأ ده انا جيت هنا مثلا رحت عامل كور كده، رحت مثلا هنا عامل حيطه كده، رحت هنا مثلا عامل حيطه بالشكل ده كده. هنا بقى لما اجي احسب السنتر اوف ريجيديتي اللي هي الجساء نفسها اللي هتشيل بعد كده قوه الزلزال والرياح، كده مش هتبقى في النص، كده هتترحل ناحيه الانرشيا الكبيره في الميمورز الرئيسيه. تمام؟ سواء بقى عندك عمود افقي عمود راسي الكلام ده،
يعني هنا مثلا لو تبص كده تقول لي السنتر اوف ريجيديتي هيبقى ناحيه ايه؟ هيبقى مثلا تقريبا بيتحرك هنا كده. ليه يا جماعه؟ ها؟ لان مركز ثقل الممبرز الرئيسيه هتلاقي مثلا هنا الكثافه يمين اكتر من هنا الكثافه فوق اكتر من تحت، يبقى مثلا هتلاقي السنتر اوف ريجيديتي بيتحرك فوق. ده ممكن تحسبه بايدك برضه، تاخد محصلات الانرشيا في اكس والانرشيا في واي، وتاخد ضلع تنسب ليه العزوم حواليه. والبرنامج برضه بيحسب لك السنتر اوف ريجيديتي، يعني هو بيحسب لك السنتر اوف ماس من الديافرام، وهقول لك بعد كده ازاي تعرف السنتر اوف ريجيديتي بتاعت الاشكال اللي انت راسمها ديت من البرنامج برضه. لحد كده تمام؟ طب انا مهم ليه اعرف مكان السنتر اوف ريجيديتي؟ لان ده مهم جدا. قال لك السنتر اوف ريجيديتي لازم انت معاك دلوقتي السنتر اوف ماس ومعاك السنتر اوف ريجيديتي للبلاطه اللي عندك، وليكن انا السنتر اوف ماس هنا هو مثلا، والسنتر اوف ريجيديتي هنا هو. قال لك لازم تتاكد ان المسافه من السنتر اوف ماس للسنتر اوف ريجيديتي سواء في اكس او سواء في، يعني اسمي مثلا دي اي اكس واسمي دي مثلا ايه؟ اي واي. لازم اتاكد ان المسافه اي اكس والمسافه اي واي لا تزيد عن اللي هي اي اكس واي واي لا تزيد عن 15% من العرض المحسوب. بمعنى انا عاوز اقارن اي اكس، يبقى اي اكس لا تزيد عن 15% من المسافه اللي موازيه لاكس. اي واي لا تزيد عن 15% من المسافه اللي موازيه لواي. تمام؟ طب زادت، جيت تبص لقيت السنتر اوف ريجيديتي متطوح ناحيه اليمين خالص، وجيت تشوف الاي اكس ديت كبيره شويه اللي موجوده دي، تقوم تعمل ايه بقى؟ تحاول لا اما تقرب الكور ده من السنتر اوف ماس شويه فيتحرك معاه ايه؟ السنتر اوف ريجيديتي، لا اما انت مش مسموح لك تحركه، طب ما تزود كمان حيطه هنا. يبقى انت كده بتحاول تعمل سيمتريه شويه في ايه؟ في الشكل. يبقى ايه اكس قربت شويه منين؟ من السنتر اوف ماس، او السنتر اوف ريجيديتي قرب شويه منين؟ طب في واي لقيتها كبيره شويه، ترجع تزود ايه؟ تحاول تعمل الشكل الى حد ما سيمتري كده. عملت حيطه فوق، حيطه تحت، حيطه يمين، حيطه ايه؟ شمال. طب وليه الشرط ده موجود اساسا؟ ليه اجبرني ان انا اعمل نوع من انواع السيمتريه في الكورز اللي عندي او في الشير وول اللي بركبها على المنشأ اللي عندي؟ قال لك لان انت لو ما عملتش كده، لو السنتر اوف ريجيديتي بعدت كتير عن السنتر اوف ماس، بيعمل لك على المنشأ ده تورشن وديسبيسمنت، حاجتين. بتلاقي مثلا طبعا السنتر اوف ماس هيأثر عليه قوه الزلزال كده، هسميه مثلا ايرث كوبلو، واللي هيقاوم الحوار ده كله ليه ايه؟ النقطه دي اللي عندها مركز الثقل بتاع الريجيديتي ده اللي هيقاوم، لان ده اللي عنده مركز ثقل بتاع الكور والشيل والكلام ده، والقوه جايه لك في النقطه دي. طب لما يبقى المسافه دي كبيره، ايه اللي هيحصل يا جماعه؟ هتلاقي المنشأ حصل له ايه؟ ايه ده؟ تورشن. وبرضه هتلاقي حصل له ديسبيسمنت كتير، المنشأ بدأ يحصل له تمايل او سوي بشكل كبير. يبقى انا بحاول ان المسافه دي لا تزيد عن كام؟ او انا بعمل المسافه دي لا تزيد عن 15% في اكس، 15% في كله كده تمام؟ يبقى ده بنسميه الاي اكس والاي واي. طب انت ظبطت المسافه دي بقت زي الفل، طلعت الاي اكس لا تزيد عن كام؟ 15% من العرض في اكس، او 15% في العرض في واي، او اي واي لا تزيد عن 15% في العرض في واي، وعملت رن على هذا الاساس ودخلت الاحمال بتاعتك وعملت رن. قال لك لازم تعمل بقى تشيك بعدها. ايه هو التشيك ده؟ تشيك على السوي. انت دلوقتي ملتزم ان المسافه فعلا ما تزيدش عن 15%، بس لما انت جيت تعمل رن للمنشأ اهو، نتيجه اللاترال لود اللي اثرت على المنشأ ده، فبيحصل له يا جماعه حاجه اسمها سوي، المنشأ بيبدا يتمايل كده. طبعا اقصى ديسبيسمنت بيحصل بيبقى فين؟ في الدور الاخير، مش كده؟ تقوم انت بقى شايف النقطه ديت كانت هنا اتحركت مسافه قد ايه؟ ده بنسميه السوي. 3 سم، 4 سم، 10 سم. بتشوف النقطه دي فوق نتيجه اقصى قوه زلزال طبعا حصلت، او اقصى قوه رياح. تمام؟ النقطه دي اتحركت قد ايه؟ طيب النقطه دي اتحركت بمسافه، قال لك المسافه دي المفروض لا تزيد عن اللي اسمها اس ديت، لا تزيد عن اتش على 500، اللي هو اسمه ايه بقى؟ السويب. طب انت كنت مظبط الكونديشن في الاول، عملت رن وجيت تعمل تشيك على السوي لقيته انسيف،
تكمل بقى؟ لا، ترجع بقى تلغي الحل تاني وتوزع تاني ايه؟ طب انت عندك السوي ده ممكن يحصل في اتجاه اكس، ممكن يحصل في اتجاه ايه؟ انت قلت له هات السوي في اكس، تمام؟ فجيت تشوف السوي في اكس، لقيته مثلا انسيف. السوي في اكس يعني ايه يا جماعه؟ يعني لقيت البلاطه اتحرك في اتجاه اكس كده، المسافه ديت اس طلعت اكبر من ايه؟ من اتش. تقوم تعمل ايه بقى؟ تقوم تزود الانرشيا في اتجاه ايه؟ اكس. يعني المسافه دي طلعت كبيره، تقوم انت مثلا مطول الحيطه دي شويه، مش عارف تطولها، تعمل حيطه ثانيه. انت فاهم؟ يبقى تزود الانرشيا في اتجاه ايه؟ او تزود الانرشيا في اتجاه اللي موازي لاكس. يعني الحيطه اللي موازيه لاكس دي كانت طولها كده، طولها 2 متر مثلا، خليها 2 20 2 30 2 40 2 50 وهكذا. يبقى اذا هنا، طب انت جيت تبص لقيت اكس زي الفل ما فيش في حاجه، ما زادش عن اتش على 500، تقوم تعمل ايه بقى؟ تشيك على واي، ممكن تلاقي واي هو اللي ايه؟ اللي انسيف. تشوف المسافه دي كام، زائد المسافه ديت عن اتش على 500، تقوم تزود الحيطان اللي في اتجاه ايه؟ يبقى انت مش بس بتدور على التشيك ده، لا ده انت لازم كمان بعد ما تعمل رن تعمل تشيك تاني على السوي. طبعا انت قبل ما تعمل رن انت ما تعرفش السوي بكام، لانه لسه ما حلش. التشيك ده بتعمله بعد ايه؟ بعد الرن. فهمنا يا جماعه الكلمتين دومت كده؟ يبقى انا في عندي حاجتين مهمين جدا. انا عرفت دلوقتي يعني ايه سنتر اوف ماس وريجيديتي، بيجيب المسافه ما بينهم وتقارنها ب 15% من العرض. سيف وتمام، تعمل رن تعمل تشيك تاني على ايه؟ على السوي، تجيب ارتفاع المنشأ على 500. المسافه ديت زادت عن كام؟ عن 500. يبقى تشوف بقى انت كنت جايب السوي اللي موازي الاكس، تزود الحيطان اللي موازيه الاكس، او تعمل حيطه جديده موازيه الاكس، وتعمل ارينجمنت تاني وتشوف النسب تاني 15%. ما انت ممكن تروح تزود حيطه تقوم مبوظه لك بقى ايه؟ المسافه بتاعت السنتر اوف ماس للسنتر اوف ريجيديتي، ترجع تاني تعمل تشيك عليها تاني. فهمنا؟ طبعا ده بقى بيخليك يعني الاول انت مش بتروح ترمي الحيطان في اي مكان كده، لا انا بحاول وانا بوزعها عشان الشرط ده يتحقق احاول اعمل نوع من انواع السيمتريه في الشكل. حيطه يمين يبقى حيطه شمال، حيطه فوق يبقى حيطه تحت، كور في النص. طب عملت كور هنا يبقى في كور قصده الجهه الثانيه، عملت كور هنا يبقى في كور ايه؟ بحاول اظبط ايه كده. عملت كور هنا يبقى اوزع شويه حيطان، مش عارف اعمل كور هنا يبقى اوزع حيطان بحيث ايه؟ يعني يعني تقرب شويه سنتر اوف ماس، او تكافئ الكور اللي موجود هنا بشويه حيطان. ماشي يا جماعه؟ طيب فهمنا بقى الحاجات دي كويس، اللي هي الثلاث انواع سنتر اوف ماس وشيب وريجيديتي. طب تعال نشوف بقى قوه الزلزال لما تيجي تاثر على المنشا او قوه الرياح بتعمل ايه؟ هو قال لك لو انت عندك منشا، طبعا القوه دي يا جماعه لاترال، اللي احنا بنتكلم عليها دي كلها احمال ايه؟ لاترال. لو انت عندك منشا مثلا بالشكل كده، وليكن انا مكان السنتر اوف ماس وليكن كانت في النقطه دي اللي البرنامج حسبها من الديافرام. اللاترال لود احمال جانبيه، يعني هتبان في البلان بتاعي خطوط في الاتجاه ده. تمام؟ انا عندي مثلا لو قلت ان ده هو اكس، ده هو واي، انا في عندي اثنين لاترال، حمل رياح وحمل ايه؟ وحمل. طب الاول حمل الرياح عباره عن ايه؟ حمل الرياح قال لك حمل الرياح دي قوه ما بتكونش مركزه، بتبقى قوه ايه؟ موزعه، قوه موزعه على الواجهه، وبدا ياخد كل سقف نصيب منها حسب ارتفاع الدور طبعا والكلام ده، يبقى لسه هنشوف. طيب الحمل ده بيكون موزع، فانا هقوم جاي هنا كده وعامل ايه؟ حمل موزع بالشكل ده كده وهسميه ويند اكس. ونفس القوه ممكن تاثر له من الجهه الثانيه، هسميها برضه ويند ايه؟ ويند اكس. احتمال ثالث القوه ممكن تيجي لي من هنا هسميها ويند واي، ممكن تيجي من فوق حمل موزع بالشكل ده كده هسميه ايه؟ ويند واي. يبقى لي في عندي كام احتمال لقوه الرياح على المنشأ؟ تقول لي في اربعه، في اثنين في اكس وفي اثنين فين؟ اثنين فوق. كله كده يا جماعه؟ حمل بقى الزلزال قال لك لا مش موزع، ده دي هزه ارضيه بتحصل للطبقات، بتحصل طبعا في باطن الارض، بعد كده بتتوزع على طبقات الارض لحد ما توصل قوه افقيه مركزه تاثر في ايه؟ في الفاونديشن. بتقوم القوه دي متوزعه على ايه؟
طيب القوه دي مركزه بقى، قال لك لما تيجي توزعها ما تبقاش حمل ديستريبيوتد كده، احنا بنقوم عاملين حمل مركز بس ما بنأثروش في السنتر اوف ماس، بنبعد عنه الاكسنتريسيتي مقدارها ايه. بعد دلوقتي هقول لك ايه، في عندك قوه مقدارها ال كلود اتجاه اكس، بعيد الاكسنتريسيتي مقدارها ايه؟ الكود قال لك بقى الاكسنتريسيتي ده بتاخده بكام؟ الايه ديت هاخدها 5% منين يا جماعه؟ من عرض المنشأ. وليكن مثلا انا بحسب الاكسنتريسيتي اللي موازي الواي نسميه مثلا اي واحد، يبقى اخد اي واحد ديت 5% منين؟ من الطول اللي موازي الواي. وانت لما تيجي تجيب اي اكس، اي اكس الاكسنتريسيتي بتاعها موازي الواي مش كده؟ ماشي؟ اي واي يبقى الاكسنتريسيتي القوه اللي موازيه لاكس، الاكسنتريسيتي بتاعها بتتحسب على محور واي، يبقى دي بقى ما تزيدش عن كام؟ 5% منين؟ من الطول اللي موازي الواي. طب لما تيجي تحسب، طب هو ده اكسنتريسيتي او اكسنتريسيتي حصل بوزيتيف، طب ما ممكن احتمال تاني ان القوه تاثر ايه يا جماعه؟ هسميها اس انكلود في اتجاه اكس اي، بس ايه؟ هي نفس قوه الاكسنتريسيتي هسميها ايه واحد برضه. ماشي؟ كله كده تمام؟ قوة مركزة، بس القوة دي ما بأثرش في السنتر اوف ماس، طالما بعدتها عن السنتر اوف ماس يبقى لها احتمالات كتيرة، ممكن يبقى اكسنتريستي موجب، ممكن يبقى اكسنتريستي ايه؟ لو جت في السنتر اوف ماس هتبقى قوة خلاص هي بتأثر في النقطة دي وخلاص. ماشي؟ انما ممكن يبقى الاكسنتريستي موجب او ممكن يبقى اكسنتريستي ايه؟ طب الاثنين دول اتأثروا في اتجاه اكس، ممكن برضه الاثنين دول يأثروا في اتجاه ايه يا جماعة؟ اكس بس من الجهة التانية، هنسميه برضه اتس كوكلود في اتجاه اكس، اتس كوكلود زي ما عملنا الرياح من شوية، الرياح كان من هنا ومن هنا، بس هي عشان مركزة اتركزت اكسنتريست موجب واكسنتريست ايه؟ سالب في اتجاه اكس من هنا او في اتجاه اكس منين؟ من هنا. ماشي يا مازن. يبقى انا عندي كام احتمال لقوة الزلزال اللي موازية لاكس؟ هتقولي في 4، طب نفس الأربعة دول بأثرهم برضو فين؟ كده بقى، يعني اقوم جاي من هنا كده عندي إلس كوكلود في اتجاه واي واحد، انا ممكن اسمي الاكسنتريست الموجب واحد والاكسنتريست السالب ايه؟ اكس 2، وبرضه إلس كوكلود في اتجاه واي واحد. طب والمسافة دي اسمها ايه يا جماعة؟ هسميها اي 2. تمام؟ طب اي 2 بتساوي ايه؟ 5% منين؟ من البي 2، حيث ان البي 2 اللي هي ايه؟ اللي هي المسافة دي. طب الاثنين مع اكسنتريست موجب واي، انا هقوم قايل له برضه في 2 برضه إلس كوكلود في اتجاه واي 2 وإلس كوكلود في اتجاه واي 2، بس الاكسنتريست ده هسميه ايه بقى؟ ايه 2. يبقى في 4 في اتجاه اكس، في 4 زي ما فين؟ في اتجاه واي، كله بقى تمام؟ كله تمام؟ يبقى انت عندي كام احتمال للاترال لودز اللي ممكن تأثر على المنشأ اللي عندي؟ تقول لي في 12، 8 زلازل و4 ايه؟ 4. في مشكلة كده؟ ايه؟ الأربعة الرياح الأول، الأربعة الرياح 2 في إكس، واحدة في إكس موجب واحدة في إكس سالب، واثنين في واي، واحدة في واي موجب واحدة في واي إيه؟ طب والأربعة والثمانية بتوع الزلازل 4 في إكس و4 في واي، الأربعة اللي في إكس 2 إكسنتريست موجب و2 إكسنتريست إيه؟ والاثنين الإكسنتريست موجب، واحدة يمين واحدة شمال، ونفسهم فين؟ لأن دي هندسة مش قوة في نقطة، ليه قوة فيها إكسنتريست ما بينها وبين السي جي. هو أنا ليه باخد في اعتبار الكلام ده كله؟ لأن هي لو جت من فوق هنا هتعمل لي تورشن كده، لو جت من تحت هتعكسه، فدي كلها حالات لازم اكونها معاها في الاعتبار لما اجي ادخل في الكومباينيشنز. هي على فكره نفس القيمه، يعني نفس القيمه ديت هي نفس من حيث الفاليوز نفس القيم، بس الاتجاه بقى اللي بيفرق معايا في حالات التحميل. قلت ليه؟ يعني وانا بضيف بقى في البرنامج اقول له الاكسنتريست بتاع الواي واحد هيبقى موجب، الاكسنتريست بتاع الواي 2 هيبقى ايه؟ سالب. تمام؟ يبقى اعرف كده ان واحد هتبقى اكسنتريست بوزيتيف واثنين هتبقى اكسنتريست ايه؟
ايه تمام. والله هما اللي قالوا كده مش انا اللي قايل. ماشي يا جماعه. يبقى احنا نبدا نضيف بقى الاحمال دي من لود باترن. نقول له ضيف لي ايه يا جماعه؟ ها ركز معايا. ايرث كويك لود في اتجاه اكس واحد، بس نوعه ايه بقى؟ نقول سايزمك. سايزمك يعني ايه يا جماعه؟ ايرث كويك يعني. يبقى ايرث كويك في اتجاه اكس واحد سايزمك، والسيلف ويت مالتبلاير بتاعته ها هنخليها بايه؟ طبعا احنا هنحسبها احنا، ما هيش زي الاونود كده اللي في الديد لود خلاص. طب وانت لما تختار هنا اي حاجه فيها لاترال لود بيفتح لك كمان واحده جديده اسمها ايه؟ اوتو لاترال. ما كانش بتبان بقى معانا في الاستاتيك لود اللي هي الديد لود واللايف لود والحاجات دي. طيب هنا بقى نفتح الاوتو لاترال لود، هنلاقي فيها ايه بقى؟ مجموعه من الاكواد اللي بتحسب لنا ايه يا جماعه؟ اللاترال. كل بلد عامله لي كود، الكود ده كل منطقه مختلفه طبعا عن الثانيه. تمام. طيب انا مثلا الكود بتاعي مش هنا، فنقوم قايلين له ايه؟ لو انت قاعد في بلد ما فيش فيها الكود مش متسجل في البرنامج، فممكن تقول له يوزر لودز، تطلع تحسبها انت بقى بالكود بتاعك وتقوم تدخلها فين؟ في البرنامج. انما لو اخترت اي كود تبدا على طول تقول له انا هشتغل بالكود الكذا، هو يحسبها لك. تمام. انا هحسبها انا بايدي، فاقول له يوزر ايه يا جماعه؟ يوزر لودز. هنحسبها احنا بالكود المصري، فنقول له يوزر لودز واد. طيب واقول له اعمل لي كمان ارث كوك في اتجاه اكس 2 سايزمك ويوزر لودز اد. اعمل لي ارث كوك لود في اتجاه واي 1 اد، واي 2. هلا في اي مشاكل كده؟ كله زي الفل كده تمام. طب واحد يقول لي ما لسه في كمان أربعة، بس اكتب لي بقى سالب اكس واحد سالب اكس 2 سالب واي واحد. انا مش هكتبهم لان انا هضيفهم هناك في الكومباينيشن بس. انا بضيف عنوان الحمل، انا هكتبهم تاني هناك هعمل كمان أربعة زيهم بس فين؟ فين يا جماعة؟ في الكومباينيشن. تمام كده. طب ونضيف كمان ويند اكس، بس نوعهم ايه بقى؟ ويند اكس نوعه ويند. ونقول له هنا اعمل لي يوزر لودز واد، عشان هنحسبها احنا بايدينا برضو. اعمل لي، عملنا ايه؟ اعمل لي ويند واي، بس اعمل لي نوعها ايه؟ ويند. ويوزر ايه؟ يوزر لودز واد. يبقى هتقول لي ازاي هم أربعة ويند وانت ضفت اتنين بس؟ ما في لسه سالب ويند اكس وسالب ويند واي هنضيفهم هناك في الكومبانيشن. ماشي؟ احنا فاهمين كده الكلام ده؟ كله تمام كده؟ احنا بقى من خلال الحاجات ديت تقول لي طب ازاي بقى انا بعد ما احسب اللاترال لود اضيفها جوه البرنامج؟ الناس كده كلها مركزه معايا؟ قال لك والله احنا هنطلع دلوقتي بره البرنامج ونبدا نحسب بايدينا اللاترال لود اللي بتاثر على المنشأ. احنا عندنا 12 دور، يبقى انت عندك 12 لاترال لود على كل سقف، او قصدي كل سقف هياخد لود معين او لاترال لود معين. تمام. طيب انا هقوم جاي معلم على الارث كوك لود في اتجاه اكس واحد بعد ما احسبها، يعني هقول لك دلوقتي ازاي نحسبها، واقوم فاتح ايه؟ موديفاي لاترال لود. تمام. كورس صفري ده النهارده بالضبط. ان شاء الله صعب النهارده في المعمل افتراضي ان شاء الله. النهارده جديد احسن تحت بس كلام مش كده في المعمل اللي هو تحت مدرج 23. تمام يا جماعه. احنا بنفتح بقى دلوقتي الارث كوك لود في اتجاه اكس واحد نوع سيزمك، تعمل موديفاي ايه؟ شفت بقى الديافرامز اللي احنا كنا قاعدين نحسبها كتبها لك تاني اهو. تمام. قال لك ستوري واحد اللي الديافرام بتاعه اسمه واحد، وظيفته ايه الديافرام ده يا جماعه؟ مخزن لك جواه السنتر اوف ماس بتاع السقف مش كده؟ طيب طب انت فتحت اكس واحد بعد ما نحسب القوه على الدور الاولاني نقوم كاتبينها هنا في اتجاه اكس، نحسب بقى ال 12 قوه نكتبهم فين؟ بس تقول لي استنى، واحنا عاوزين نأثر في الديافرام في السنتر اوف ماس ولا عاوزين نعمل اكسنتريستي؟ تقوم تيجي هنا بقى تقول له ايه؟ ابلاي لود اد دايفرام سنتر اوف ماس، يعني اثر لي في السنتر اوف ماس اهي، بس اعمل لي اديشنال اكسنتريستي لكل الدايفرامز بنسبه كام؟ ريشيو كام يا جماعه؟
يعني هو هيأثر له ايه في السنتر اوف ماس، بس هيعمل لي اكسنتريست بكام؟ طب استنى، طب انا في اكس واحد ولا في اكس اتنين؟ في اكس واحد، يبقى الاكسنتريست موجب ولا سالب؟ موجب، يبقى اكتب القوه دي واقول له اكسنتريست موجب. انت عارف بقى لما اروح اكس اتنين، ها، نفس القوه ما اتغيرتش بس اكسنتريست ايه؟ فهمنا يا جماعه نعمل ايه دلوقتي؟ يبقى أنا دلوقتي محتاج احسب ايه بقى؟ كل اللي انا محتاج احسبه دلوقتي اللاترال لود، حسبتها يبقى انا خلصت كده معظم الشغل. لان انا هبدا ادخل القوه ديت اكسنتريست موجب مع اكس واحد، اكس اتنين اكسنتريست سالب. طب واي واحد اقوم كاتبها هنا بس ايه؟ اكسنتريست موجب. طب واي اتنين هنا نفس القيمه بس اكسنتريست ايه؟ لا، كومباتيشن ده حاجه ثانيه بقى. انت دلوقتي بتدخل انواع الاحمال اللي بتاثر واتجاهاتها، دي فوق ودي تحت ودي جايه من اليمين ودي جايه من الشمال. تمام. الكومبانيشنز بقى هتقول له انا عاوزك تعمل لي حاله فيها الديد واللايف والاس كوك في اتجاه اكس واحد، اجمعهم لي مع بعض وشوف كده ايه اللي هيحصل. اعمل لي حاله كمان فيها كذا، ده لسه هنشوف بعد كده. بس انا دلوقتي في حاله ايه يا جماعه؟ عارف انت زي ما اكون بالظبط بتعرف ديد ولايف وتدخل في اساين تدخل ايه؟ احنا دلوقتي كاننا بنعمل اساين دي بقى عشان ندخل قيمه الحمل. تمام؟ كله كده تمام؟ اوكي، يبقى احنا دلوقتي مش هندخل دي دلوقتي الا لما نحسب ايه؟ نعمل اوكي بس على الست حاجات دهمت لحد ما نحسب بقى السيزميك لود والاحمال اللي هي يا جماعه الويند لود. ماشي كده كله تمام؟ طب هنبعت للناس الملف دهوت. يا جماعه قلنا ان في عندنا احمال زلازل واحمال رياح، عملنا لهم لود باترن وشفنا ازاي هندخل القيم دي جوه البرنامج، انما لسه مش في ايدينا القيم دي، عاوزين نحسبها. تمام؟ فاحنا عشان نحسبها بقى في طرق كتيره بتحسب لنا ايه؟ احمال الزلازل. امتى يا جماعه اقول ان المنشا ده محتاج ادرس عليه لاترال لود احمال زلازل وكده؟ ما يمكن يبقى المنشا اللي عندي مش محتاج. لا، قال لك في عندك حاجتين لازم تبص عليهم. الحاجه الاولانيه لما تيجي تشوف ارتفاع المنشا على ال ماكسيموم. يعني ايه ال ماكسيموم؟ يعني جبت ارتفاع المنشا من منسوب الاساسات لحد ما توصل لاخر دور، ده ارتفاع المنشا على ال ماكسيموم اللي هو البعد الكبير في ابعاد المنشا. يعني ابعاد المنشا على الارض كانت ال 1 في ال 2، كانت 10 في 20 مثلا، تاخد ال 20 يبقى تقسم ارتفاع المنشا على ايه؟ على ال 20. لو طلع الكلام ده هو اكبر من واحد، ها؟ لو طلع الاتش على ال على ال ماكسيموم اكبر من واحد، يبقى في الحاله دي انت محتاج تدرس ايرث فلويد على المنشا. طيب دي كونديشن. الكونديشن الثاني قال لك طب لو كان عدد الادوار اكبر من 6، انت بتعمل 7 و8 و9 ادوار. طب انت لو الشرط الاولاني ما اتحققش بس الشرط الثاني اتحقق، ها، يبقى تدرس برضو ايه؟ ايرث فلويد. طب لو الشرط الثاني ما اتحققش بس الشرط يعني انت عندك 5 ادوار مثلا بس الشرط الاولاني اتحقق، جيت تجيب الاتش على ال ماكسيموم لقيتها اكبر من واحد، يبقى تدرس برضو ايه؟ طب امتى ما تدرسش ايرث فلويد خالص؟ يبقى لازم الاثنين ما يتحققوش، لا اتش على ال ماكسيموم اكبر من واحد ولا عدد الستوريز اللي عندك ايه؟ اكبر من 6. تمام؟ طيب يبقى احنا الاول بنبص على الحاجتين دول قبل ما نقول هندرس ايرث فلويد او ويند. في اكتر من معادله بتحسب لنا الايرث فلويد. كان في الكود القديم كان في طريقه اسمها الحمل الاستاتيكي المكافئ، بياخد هو وزن المنشا وبيضربه في كذا فاكتور، بيحول الوزن الرأسي دوت الى احمال ايه؟ لاترال، حاجه اسمها الفي بيز، بيبدا يقسمها على المنشا. في طريقه بقى، الطريقه ديت الكود لغاها ان هو ما عادش يستخدم بيها، ماشي. الطريقه دي اتلغت. في طريقه ثانيه بقى احدث منها شويه اسمها الريسبونس سبيكترم. طريقه الريسبونس سبيكترم ديت طريقه دخل جواها شويه متغيرات اكتر عن الماتيريال بقى بتاعت المنشا والستاتيكال سيستم فهي احدث شويه. الطريقه ديت يا جماعه بنقدر نحسب منها الايرث كوك لود. تمام؟ اسمها ريسبونس ايه؟ سبيكترم. ايه الطريقه دي بقى؟ قال لك لها معادله بتقول ايه؟ ان الاف بيز بتساوي الاس دي في تي في 1 في لامدا في دبليو على جي. يعني انت عندك المنشا اهو، احنا كلنا متفقين يا جماعه ان في اف بيز بتأثر تحت
القوه ديت، القوه اللي بتاثر على البيز ديت بتبدا ايه؟ تتوزع على الادوار المختلفه فوق بالشكل ده كده. انا مهمتي بقى دلوقتي ازاي احسب ايه؟ القوه اللي اسمها اف بيز دي. بعد كده هنشوف قانون كده بسيط هيبدا يوزع لك ايه؟ القوه الكبيره ديت الى قوه لاترال على الادوار المختلفه. فانا دلوقتي محتاج احسب ايه؟ القوه تحت في البيز. كله تمام؟ طيب ايه بقى المتغيرات اللي جوه دي؟ قال لك حاجه اسمها الاس دي واللامدا والدبليو على ايه؟ طب في حاجات هنا شكلها كده عارفها. تقول لي الجي ديت اللي هي جراوند اكسلريشن، حاجات الجاذبيه. يبقى انا عارف عارف الجاذبيه 9.8 اهو. طب والدبليو؟ قال لك ده وزن. بس وزن ايه بالظبط بقى؟ قال لك الدبليو دي وزن الديد لود زائد فاكتور كده اسمه بساي في اللايف لود. ايه بقى الكلام ده؟ يعني ايه دبليو ديد لود؟ قال لك الاحمال الميته اللي بتاثر على المنشأ، الاحمال الميته زي الاورويت والكفر واللايف والوول لود والاحمال دي كلها، بس بتركزها كلها بقى كطن مثلا او قوه مركزه. يعني انت بتعمل ايه؟ بتيجي تحسب الاورويت بتاع السقف والكفر ماتيريال اللي عليه والاعمده، الاورويت بتاع الاعمده والكاميرات والشيل وول، كل الاوزان الميته دي وتضربها في عدد الادوار عشان تجيب وزن المنشأ كله. تمام؟ يبقى انت كده عرفت ايه الدبليو ديد. طب ايه بقى الابسايل اللي انا كتبتها ديت؟ قال لك ده ريدكشن بتعمله لايه؟ لللايف لود. تمام؟ طيب الريدكشن ده بقى ليه جدول كده. انا يعني في حاجات كده انا مقطعها وجايبها لك من الحاجات دي موجوده في الكود المصري يا جماعه. جداول كده انا مقطعها وجايبها لك. مثلا ده الجدول اللي بنحسب منه ايه بقى؟ ها؟ الابساي. بناء عليه بقى يا جماعه الابساي ديت ده ريدكشن بتضربه في اللايف لود. قال لك والله لو صوامع وخزانات ميه ومنشآت محمله باحمال حيه لفترات طويله ومكتبات ومخازن رئيسيه وجراشات، يبقى عندك بتاخد قيمه اللايف لود كما هي. يعني الابصاء بيبقى بواحد، بتضرب لايف لود في واحد. طب لو منشآت مثلا ومباني عامه زي المخازن والاسواق، عامل مول مثلا في منشأ ولا حاجه، عامل مدرسه، عامل مستشفى، يعني اماكن فيها اللايف لود عالي فبتستخدم نص اللايف لود بس. طب لو منشأ سكني زي المباني اللي احنا بنقعد فيها الابراج والحاجات ديت، يبقى الابصاي عندك بايه؟ يبقى انا دلوقتي عرفت حاجه مهمه جدا، عرفت ان الدبليو بتساوي الدبليو ديد وزن المنشأ الميت زائد ربع ايه؟ يبقى انا دلوقتي طلعت ايه يا جماعه؟ طلعت حاجه عارفها ايه؟ يبقى انا عندي الجي الدبليو على الجي خلاص عرفتهم. لسه لي ايه بقى؟ اللامدا ولسه لي ايه؟ الاس دي. الناس معايا كده؟ كلنا مركزين؟ مركز؟ طيب خلي بالك بقى احنا هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ احنا عاوزين نحسب اللامدا. اللامدا دي بنسميها الكوركشن فاكتور. او معامل بنسميه معامل ايه يا جماعه؟ معامل التصحيح. طب والاس دي ده فاكتور بيعتمد على نوعيه السويل او التربه اللي احنا هنأسس عليها. طيب تعالي نتكلم الاول مثلا على اللامدا. سواء لامدا او سواء اس دي، الاثنين دول بيعتمدوا على حاجه اسمها ايه؟ التي واحد. يعني عشان اروح اجيب اللامدا او عشان اروح اجيب الاس دي لازم اكون عارف زمن اسمه ايه؟ التي واحد. ايه التي واحد ده بقى؟ قال لك التي واحد ده اللي هو بنسميه الزمن الدوري لتأثير الزلزال على المنشأ في اتجاه التحليل. يعني تعريف يعني ريفن شويه كده، يعني ايه الزمن الدوري لقوة الزلزال على المنشأ في اتجاه التحليل؟ قال لك يعني ببساطة خالص لو احنا جينا نبسط التعريف ده، قال لك لو انت عندك قوة الزلزال أثرت على المنشأ في اللحظة دي، ايه الزمن بقى اللي المنشأ هياخده من ساعة ما القوة أثرت عليه لحد ما المنشأ بدأ يحصل له فيه ديسبيسمنت أو حركة؟ الزمن ده بنسميه بقى يبقى يعني انت عندك القوة أثرت في اللحظة دي، قعدت وقت قد ايه لحد ما المنشأ بدأ يتحرك؟ ده بيبقى زمن صغير جدا، بيبقى جزء من الثانية الزمن ده. يبقى اني التي واحد اللي هي الزمن ايه؟ اللي هو من ساعة ما أثرت بالقوة لحد ما المنشأ بدأ يتحرك. لها قانون كده بيقول ايه؟ السي تي في اتش بيستند على ايه؟ على 4. يبقى التي واحد
عباره عن سي تي في اتش اس ايه يا جماعه؟ 3. كل كده تمام؟ طيب ايه بقى اللي موجود جوه القانون دوت؟ قال لك اتش ده سهله، ارتفاع المنشأ كله من منسوب التأسيس لحد اخر نقطه في السطح. يبقى الاتش ده ارتفاع المنشأ، وتعوض عنها بالمتر. يعني انت عامل مثلا 12 دور، الدور الارضي ده كان 4 متر والمتكرر كان 3 متر. تمام؟ يبقى انت عندك دلوقتي الارض ب4 والمتكرر ب3، يبقى 3 في 11 ب 33 و4 كام؟ تمام؟ يبقى 37. يبقى عندك ارتفاع المنشأ ده 37 متر. تمام؟ عامل مضروب كمان ارتفاعه 2.5 متر تحت الارض او 2.7 يبقى تضيف كمان ايه؟ فهمنا كده النظريه؟ طب السي تي بقى ده فاكتور بيعتمد على حاجه اسمها النظام بقى اللي انت مستخدمه. في كذا منشات ممكن تستخدمه. في منشأ مثلا ممكن تعمله، ده الجدول بتاع السي تي. في منشأ ممكن تعمله من اطارات، اطار يعني فريم، يعني فريمات حديد، فريم ستيل. يبقى انت هتستخدم ايه؟ فريمات ستيل بتقاوم عزم، يبقى هتستخدم ايه؟ السي تي ب 85 من 1000. طب هتستخدم فريمات خرسانه، يعني المنشأ بتاعك هيبقى كله عباره عن فريمات، الكونكشن ما بين الكاميرا والعمود بقى منطقه ريجيد زي ما انت بتشوف كده في الفريم. تمام؟ يبقى انت اطارات خرسانيه. تمام؟ فراغيه يعني في ستيريو دايمنشن، يعني انت عامل فريم يعني سبيس فريم مثلا في ستيريو دايمنشن. واطارات معدنيه ذات شكلات محوريه. الشكلات دي اللي هي يا جماعه اللي هي البريسنج. يعني انت عملت الفريم ستيل وعملت له ايه؟ بريسنج، مقاوم للعزم، فبتستخدم السي تي بتاعتك بايه؟ بتشوف النظام الانشائي بتاعتك بقى. طب لو منشأ تاني، طب افرض انا عامل بقى سقف وكاميرات وشير وول وكور وكلام من ده، مفيش بقى لا فريمات ولا كلام من ده، يبقى ده بقى منشآت اخرى. يبقى ايه؟ تقوم واخد السي تي بكام؟ يبقى في الحاله بتاعتي ديت انا مش عامل فريمات لا ستيل ولا خرسانه، انا عامل منشأ تاني بكور وبشير وول وكلام من ده، يبقى انا عندي السي تي بكام؟ 5%. تقوم انت عامل ايه بقى؟ يبقى التي 1 بتساوي 5% في يا جماعه؟ في 37 متر مثلا أس 3 على 4. تقوم مطلع التي 1 مدتها بالسكند، هتلاقيها طلعت مثلا 0.5 سكند، 0.6 سكند، 0.7 سكند في الرينج ده. ماشي؟ يبقى دي ايه يا جماعه؟ التي 1. تمام؟ طب انت هتعمل ايه بالتي 1 دي بقى؟ لا، هتستخدمها في ايجاد اللامدا وايه؟ الكوريكشن فاكتور والاس دي. طب ازاي؟ الناس كده تاهت ولا لسه؟ لسه ما تهناش؟ لسه؟ طيب اول ما تيجي تتوه بس كده عرفوني، ماشي يا جماعه؟ طيب اللامدا دي بقى اجيبها منين؟ قال لك والله في ان هو رينج كده. قال لك لو كانت اللامدا بستخدمها ب 85% في حاله التي 1 اللي حسبتها دهيت كانت اقل منها وتساوي تي سي، واللامدا بواحد لو كانت التي 1 اكبر من 2 ايه؟ لا انا عارف تي 1 ماشي لسه حاسبها. طب ايه التي سي دي بقى؟ التي سي دي بقى هجيبها من مكان تاني. يبقى انا دلوقتي ما اروحش اجيب اللامدا الا ايه؟ انا بقول لك ركز معايا، ما اروحش اجيب اللامدا الا لما ايه يا جماعه؟ الا لما اجيب التي 1 والتي سي كمان. طب التي سي بقى بجيبها منين؟ يبقى انت تعين معاك كده التي 1 على جنب لحد ما نشوف الجدول ده. جدولين، الجدولين دول هم يا جماعه بيعتمدوا، يعني هم موجودين في الكود المصري. يقول لك نوعيه السويل اللي هتستخدمها. مقسم لك هو مصر او المناطق في مصر منطقتين. الجدول ده يستخدم لاي منطقه في مصر، لجميع مناطق الجمهوريه بنسميه طيب واحد. ولو منطقه ساحليه بس على البحر المتوسط تستخدم ايه؟ طيب اتنين. هما جدولين اتنين بس. طيب يعني ايه منطقه ساحليه؟ اي مكان كده قريب من البحر اقول عليه منطقه ساحليه؟ لا، قال لك المنطقه الساحليه اي مدينه ساحليه لازم يكون المسافه بينها وبين البحر، تمام، لا تزيد عن 40 كيلو. يعني لو انا مثلا في مدينه، المدينه دي ما بينها وبين البحر اقل منه وتساوي 40 كيلو، يبقى بنسمي المدينه دي مدينه ساحليه. زادت عن كده يبقى نستخدم الجدول الاولاني بقى اللي هو ايه؟ للمناطق الثانيه او لجميع مناطق الجمهوريه. تمام؟ طيب انا هنا مثلا هنا فين؟ في المنصوره. طب المنصوره ديت اكتر ابعد من 40 كيلو ولا اقل من 40 كيلو ما بينها وبين البحر متوسط؟
اكبر، يبقى انا هستخدم ايه؟ الجدول الاول. طب انا كنت في اسكندريه او في دمياط او في بورسعيد، الاماكن ديت، يبقى انا شغلي فين؟ هو على فكره المتغيرات هنا نفس المتغيرات هنا، بس الفاكتورز بس اللي متغيره. تمام. طيب هنا بقى قال لك لو كان المنطقه لو انا كنت في طيب واحد، شوف بقى انت معاك طبعا، انت رايح تاسس على تربه فعارف، او معاك بروفايل السويل للمنطقه دي. يقول لك مثلا لو انت هتاسس على تربه صخريه، تربه قويه جدا يعني، او تكوينات تشبه الصخر، يعني البيرنج كاباسيتي بتاعتها عاليه جدا. تمام. يحتوي على طبقه سطحيه ضعيفه، هيكون سمكها على الاكثر 5 متر. ها، يبقى انت ايه بقى؟ السويل بتاعتك هنسميها كلاس A، والكلاس A ده هنجيب منها 4 حاجات: اس وتي بي وتي سي وتي دي. الاربع متغيرات دومت هنشوفهم دلوقتي هناك. طب وانت لو كانت ترسبات مثلا، انت بتشوف بقى عندك رمل وزلط كثيف او طين شديد التماسك مع تزايد قيم خواصه الميكانيكيه، يبقى انت كلاس بي. لو ترسبات عميقه من تربه غير متماسكه، رمل او زلط مثلا متوسط الى كثيف او طين متماسك، يبقى انت كلاس ايه. طب انا ما فيش معايا اصلا بروفايل للتربه خالص، انا رحت كده صمم وخلاص، فانت ممكن تستخدم ايه؟ قال لك لو مش معاك تقرير تربه ممكن تستخدم كلاس سي. طب كلاس سي بقى فيه ايه؟ 4 حاجات: اس تي بي وتي سي. تحفظ معايا بقى الاربع حاجات دول، الاس والتي بي والتي سي والتي دي، لان احنا هنحتاجهم دلوقتي. انا محتاج بس منهم في الوقت الحالي عشان اللامدا ايه؟ التي سي اللي هنقارنها بالتي واحد. يبقى انا في ايدي التي سي، انزل تحت بسرعه كده اشوف هل التي واحد اقل منه وتساوي التي سي، ولا التي واحد اكبر من 2 تي سي، اشوف اللامدا اخدها بواحد ولا بايه. ها، فهمنا يا جماعه؟ طيب يبقى انا عرفت اجيب اللامدا ولا لا؟ بقى دلوقتي معايا اللامدا ومعايا الدبليو ومعايا الجي، ناقصنا ايه؟ ناقصنا ايه؟ الناس تاهت كده. نلخص الموضوع تاني اهو عشان تبقى مركز. احنا دلوقتي عندنا يا جماعه 4 متغيرات: اس دي ولامدا ودبليو وجي. الجي خلاص، الدبليو الوزن الميت زائد ريدكشن في اللايف لود يعتمد على نوع المنشأ. اللامدا عشان اجيبها محتاج معلومتين، محتاج التي واحد ومحتاج التي سي. طب التي واحد اجيبها منين؟ سي تي في اتش ستات على 4. طب السي تي اجيبها منين؟ جدول كده بيعتمد على نوع، هل اطارات ستيل ولا اطارات خرسانه ولا منشآت تانية. يبقى المنشآت تانية يبقى السي تي ب 5%، اقوم حسبت السي تي جبت التي واحد، يبقى في ايدي التي واحد، محتاج لسه ايه؟ التي سي. طب التي سي عشان اجيبها محتاج اعرف هل انا طيب واحد ولا طيب اتنين. طب يعتمد على الطيب ده المكان، هل انت في منطقه قريبه من البحر المتوسط ولا في اي منطقه تانية في الجمهوريه؟ لا انا كنت في منطقه تانية، فهم مستخدم الجدول بتاعي الطيب واحد. طيب واحد في كلاس A وبي وسي، الكلاس دي بتعتمد على نوعيه السويل. مانيش عارف، انا مش معايا تقرير تربه، فممكن استخدم السويل ايه؟ كلاس سي. كلاس سي قدامها اس وتي بي وتي سي وتي دي، الاربع حاجات دول احفظهم في دماغي الاربع حاجات دول، بس محتاج منهم في الوقت الحالي ايه؟ التي سي، لان انا هقارن التي سي بالتي واحد عشان اشوف اللامدا هتبقى ب 85% ولا بواحد. فانا عرفت دلوقتي ايه؟ يبقى هم خلاص كده بقوا معروفين بالنسبه لي. ناقص لنا ايه بقى؟ الاس دي. خلي بالك يا اسمها اس دي اوف تي، ما هيش مضروبه اس دي في تي واحد، ده هي الكلمه كلها ايه؟ دي كلها فالي واحده، فمش هجيب اس دي واضربها في تي واحد، لا دي كلها ايه يا جماعه؟ فالي واحده. طب نحسب الاس دي اوف تي واحد ازاي بقى؟ دي اللي هتاخد مننا شويه وقت، ركز بقى معايا فيها. قال لك والله في كذا قانون، شايف القوانين ديت 4 قوانين ممكن يحسبوا لنا ايه؟ الاس دي. بناء على ايه القوانين دي بقى يا جماعه؟ بناء على رينج كده هتشوفه. فاكر الاربع حاجات اللي قلت لك عليهم من شويه؟ التي سي والتي بي والتي دي اهو. قلت ليه؟ هتستخدم ايه؟ ما ده اللي بيجيب منه الاس دي. انت كنت هتسال السؤال ده؟ عشان اقوم قافل وماشي بقى. ماشي يا جماعه؟ طيب يبقى احنا هنا الاس دي بناء على طب التي اللي هي التي واحد، التي لوحدها كده يعني ايه يا جماعه؟ التي واحد اللي هو الزمن الدوري اللي قلنا عليه.
طب التي واحد دي او التي، تشوف بقى هي ما بين صفر والتي بي، ما انت